خويا كان تريدني انسى وبطل النوح وونيني اخذ ذكراك من قلبي واخذ صورتك من عيني ايام اللي عشتها وياك اناغيك وتناغيني شبيدي بقت وياي من ذيك الايام اشباح قالت قولوا لحادينا يمر بالغاضر يا سلم على الوالي وننصب له عزية قولوا لحادينا يمر بينا على حسين نبغي نزور حسين ونشوف اندفن والله لروي قبر اخويا بدمعة العين يا ليت فوق القبر تحضرني المنية نادى العليه لو مدمع بالخد مذروف اعمل معانا اليوم يا نعمان معروف مروا بعماتي وخواتي ارض الاطفال قال لا فلا اصيلك امر يا ابن الشفيه وحول على قبر الشهيد وصار لصياح والعابد السجاد من فوق الجمل طا زينب تنادي اه يا عز انقضى ورا جينا نزورك يا غريب الغاضرية وإذا بهم يصلون إلى كربلاء زينب عليها السلام ما إلا حلها قبر الحسين حتى رمت بنفسها من على الناقة صارت تتعثر إلى أن وصلت رمت بنفسها على تراب القبر قل لأخويا أبا عبد الله قل لأنا أختك العايشتك يا بسكينة فقدتك والفقد أخ الله يعين البواج على الأخت صح له بك سنين وعلى غير الأخو يوم وينسينا ثوب أحزان مصباحك سواد الليل بينما هي على قبر الحسين وإذا بها تحين منها التفات إلى قبر الكفيل إلى قبر أبي الفاضل شو تقول لزينب قل له يا أبو فاضل هذه تاليها الوصية يا أبو فاضل ترضى أمشي أجنبية يا أبو فاضل أمشي واتستار بدي يا أبو فاضل تدري بالطفل المدلل يا أبو فاضل على المهايش قد توسل يا أبو فاضل اليتامى كلها تسأل شو تقول له زينب بعد؟
قل أنا أصبحت وشبول الهوى أشم حالي وقف ومسيت ما لقنا واتستر بالجفوف ما شوف غير ايتام تتصارخ من الخوف وين العشيرة وين زهوة ذيك ليا.